علاش اختي ما نخليهمش داكشي اللي بغاو؟ هي اللي بغات. انا ما شوف، واحد تيفوت 18 عام كيتحمل المسؤولية ديالو. واحد تيفوت 18 عام كيتحمل المسؤولية ديالو. انا دخلوا لعندي قالوا لي هكا وقالوا لي هكا، قلت لهم لا، هذيك البنت بغيتها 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 على سنة الله ورسوله. ما نشوفها. شنو كانوا كيتسناو الناس مني؟ كانوا كيتسناو الهبطه الاولى نشوفها ونقول واش ناخذها ولا ما ناخذهاش. لا، انا هبطت خديتك، يدك ما قستهاش قبل ما نضرب الصداق، هبطت خديتك. علاش؟ حب ديال الله عز وجل، خديتك بدون اي شكون انت ولا فين خالقه ولا بنت ما. رغم انك كتعرفي l'ex ديالي وكتعرفي مع من كنت، وخلاتها دنيا نيت قالت لك مع من كان، مع من كنت. دنيا تعاودها لكم، رغم انني مدابز انا وياها تقول لكم مع من كنت، وسمحت في كل شيء على وديت الكرامة والشرف ديالي. حنا هبطنا حلالا طيبا باش ناخذ واحد المرض مع وليداتي فقط. بغيتي تيك توك؟ ها تيك توك، بشرط ما تطلعيش مع الدراري، ما تفوتيش 12 ديال الليل، ما تدخليش في شي مواضيع ماشي تما، وبلوكي الناس اللي كيخصوا الهضره. صافي، هادو هما الشروط اللي كانوا عندي.